عندي قصة يا ماما كوكي عايزة أحكيها لك. اوكي، احكي قصتك. طبعا أنا يا ماما كوكي كنت زمان أيامات الجامعة وكده. اها. كانوا يعني بتقدموا لي ناس كتار شديد، فكنت دايما برفض. ما كان بلاقي يعني زول مناسب لي، عرفتي؟ فبشوف اها. إنهم كلهم ما كان بيستاهلوني وكده. اها. فسبحان الله، فكانت عند أختي الكبيرة دايما بتقول لي انتي بعدين هتقعي وقع شينة، يعني دايما بتقول لي كده. يعني سبحان حتى الله. اخواتي، انا من دون اخواتي، احنا 5 بنات، يعني اها. وبدون العرسان انا، عرفتي؟ وانا برفضهم. فحتى هم اها. بيقولوا لي انتي طيب ادينا ليهم، او قول له اختي او كده، فهم بيتمنوا لي يروحوا، وانا لا، وجع وجع يا سماحة. ها. ما كان بشوفهم مناسبين. فسبحان اها. الله، مرة كان بالصدفة بالسوق العربي كان في ولد ومعاه جده كبير في العمر. المهم حصل موقف كده، شنو، حلف علي لا أدخل معاهم الكافتيريا وأشرب حاجة عشان الموقف اللي حصل. وسبحان الله جيت، لأنه حلف علي كتير وهو راجل كبير، يعني جده كبير كده في العمر. اها. فتعرفت عليهم وعلى ولد أخته كده، هو يعني شاب في العمر كمان. اها. فالمهم شال رقم تليفوني وكده، فهو من حتة من الجزيرة. فسبحان الله بقى يرسل لي بالواتساب وكده، فأنا حبيت طريقة كلامه وكده، فبقيت أتواصل معاه بالواتساب. لحد ما مرة كان أنا بقرا في الرباط، جاني الجامعة وكده، وكمان قعدنا في الكافتيريا وقت يعني أكتر زول أنا حسيت إنه أنا مايلة ليه وعايزة أتكلم معاه من دون الناس. وجع فسبحان وجع الله، وجع. اها. يا ماما كوكي كان الاختيار غلط، أنا ما كنت عارفاه. يا اخي، لكن بعد القصة دي كلها طلع اختيار غلط. بعد القصة دي كلها هذا اما كرمر. اها. شفتي بعد 3 أسابيع قال لي أنا جاي هتقدم لك، من عرفته بعد 3 أسابيع. قلت له خلاص أوكي ما في مشكلة، تعال. قال لي لكن تقولي لأهلك، ما تقول لهم عرفته مثلا بالشارع أو كده، قولي لهم إنه أنا قريب صاحبتك أو أخو صاحبتك أو كده. وأنا بكل حسن نية جيت كلمت ناس البيت، وإنه أخو صاحبتي وكده وعايزني وكده. أبوي قال لي خلاص طوال يجينا، وهو اها. ما كذب. بس 3 أسابيع جا البيت ومعاه جده اللي لقيته، ومعاه تاني راجل، هما 3 رجال جو لأبوي وكده. فكان جدي بس زول عرس، عرفت يا ماما كوكي؟ بس اها. كان جدي زول عرس، وأنا كان عندي أخوي، عندي أخ واحد بس كان عايز يتزوج. فعرسه كان قرب، فخلاص أمي قالت طالما العرس قرب نعمله عرس مع بعض يعني. وأمي حتى ما صدقت إنه أنا أخيرا لقيت زول أتزوجه. فخلاص سبحان الله جاب الموضوع، لك شيء لو اي شيء يعني. الموضوع مشي سريع، وجاب لي أه. تجمال، وجاب اها. لي جاب لي خطوبة، واداني القروش. مش امس اشتري الشيلة انا واخواتي، اها. وشلنا القروش اشترينا الشيلة، وجبنا حاجات الحبس، واتحبست شهر، شهر كامل اتحبست. باقي للعرس 4 أيام يا ماما كوكي. حصلت الصدمة، اها. كان في رمضان. تليفوني طلعت بالليل مع أختي أجيب حاجات من السوق، التليفون ضاع وقع. فقام اها. قال لي خلاص أنا عندي صاحبي عنده تليفونات بسوقك، بعد الفطور نمشي تختاري لك تليفون. فمشينا واخترت تليفون جديد بكرتونته. اها. فقام صاحبه هو اللي والجيران يعني ساكن في حلته، قام كتب لي في التليفون رجع البيت لازم تتصلي علي ضروري ضروري. قال لي لانه شفتك انسانه مسكينه وما عايزك تقعي الوقعه دي. كتب لي كده في التليفون، بعد رجع بكور بس يشوف الرساله. وكان باقي للعرس 4 أيام، وحتى الضيوف جو البعيدين وكده جو يعني جو في البيت. اها. وانا هنا حجزت حاجاتي كلها، وحجزت فستاني وجرتي والفنانين وصالة واي شيء، ما كان باقي شيء. فخلاص لما جيت بس شفت كده، فقمت اتصلت عليه. قام قال لي تعرف الزول ده كان متزوج ومطلق مرته ما قعدت معاه 2 أسبوعين، لا حول لا ولا حول ولا قوة. قوة، واتطلقت بالمحكمة،
وسبحان اها. الله يا ماما كوكي، في الفترة اللي عرفته نحن دايما نعزمهم ونعزم أهل وناس بيتهم، هم يوم ما عزمونا وأنا ما عارفة كنت البيت اللي هسكن فيه وين. اها. شفتي؟ فقال لي، قمت قلت له لا هو ما متزوج، يعني حتى أنا شايفاه المفروض اللي في عمري يكون يتزوجوا. حتى أنا كان سبحان الله سألت السؤال ده، قلت له كنت خاطب، كنت عاقد، كنت عايز واحدة؟ قال لي لا نهائي، أول واحدة تدخل حياتي انتي، وأنا حياتي كلها شغال وجاري وكده. اها. فبس خلاص بالصدفة قام قال لي كده، قلت له لا هو ما متزوج. قال لي متزوج واحدة اسمها وساكنة درمان الصالحة، وكانت ساكنة جنبنا، وهي أستاذة في روضة. عاد كر عاد الليله جبتها بضبانتها. اصبري، والراجل العجوز اللي معاه ما اداك الحقيقه؟ لا ولا ناس بيتهم ولا أخواته، ويتضح إنه أخواته المتزوجات هو بيديهم قروش علشان ما يحكوا شي علينا. اها. فكانوا بيجوا طوالي كل مرة نحن نعزمهم ونعمل لهم أي شيء، هم يوم ما عزمونا، يوم ما مشينا بيتهم. اها. وحتى قال لي أنا قاعد أبني وبنيت لك فوق، ومشيت جبت الأبواب ومشيت جبت، وأنا يعني واثقة ما قاعد أقول له لا صور لي وأشوف وكده، عرفتي؟ وكل مرة اها. يقول لي أنا مشيت جبت لك. بالليل قمت بعد الفطور في رمضان، سكت أختي الأصغر علي وطلعنا بالدس من ناس البيت، وأنا محبوسة طبعا في السودان، لو محبوسة بيقول لك ممنوع تطلعي وكده. في اها. سوقتها مشينا للراجل في مكانه بتاع التليفونات، قال لي عيني أنا هسه بجيب لك رقم تليفونه ويتأكد من كلامي ده. فاتصل لأخته يعني كانت بتعرفها، هداني الرقم قال لي ده رقم تليفونه. وقمت قلت له يلا هو ساكن جنبه، قمت قلت له طيب، أختي قالت له طيب انتوا ساكنين جنبه؟ هو كان الفترة اللي فاتت قلت له ما كنت بتكلم معاك كتير عشان كان مشغول بالبنا وكده. قال لي بنا وين؟ قلت له كان بيبني في بيتهم وكده. قال لي عيني ما في بنا، بيتهم ده ما فيه بنا فوق. عاد كر. والله العظيم يا ماما كوكي انا سكت اختي قلت لها روحي وصف لي، تعرفي يا ماما كوكي بيت وانا ما كنت عارفه بيت ناس امه. اها. قام قال لي انا بوصف لك من بعيد وبرجع، ولكن انا بس عايز مصلحتك ما تقول لي وانا كلمتك وكده. فقلت له اها. خلاص بتاكد من اي شيء بنفسي براي. فخلاص انا واختي ودانا وصف لنا، وهو رجع وانا اها. واختي قمنا مشينا جنب بيتهم، كان في دكتور يعني مركز صحي كده. اها. فقمت مشيت جنب بيتهم، قمت اتصلت عليه وقلت له انت وين في البيت؟ قال لي لا انا في السوق ما في البيت. قلت له اوكي، احنا عشان جينا الدكتورة جنبكم وقلت اسلم عليكم وعلى اخواتك، واختي عايزة تدخل الحمام عشان انا عايزة ادخل بيتهم اشوف الحاصل. اها. قام قال لي لا انا ما فيش، انا في السوق. وسبحان الله نحن جينا واقفين كان باب الجراج فاتح بابه، اظن عنده اخوه طلع عربيته او كده. وتخيلي كانت الكهرباء قاطعة وهو نايم بالحوش، وانا واقفة شايفاه وبتكلم معاه بالتليفون ويقول لي لا انا ما في، انا في السوق. وليه كان ما دايرك تشوفي شنو يعني بيتهم ماله؟ والله يا ماما كنت ما عارفة. قال لي أنا في السوق، قلت له خلاص أنا منتظراك في السوق. طلع لقاني في وشه جنب بيتهم جنب بابهم. لا حول الله. عاد صدمه. قلت له أختي عايزة، اها. قلت له ليه ما تدخل بيتكم طالما نحن جينا بيتكم؟ قال لي لا وديكي بيت تعالي قدام. قلت له وانت بتكذب علي ليه اصلا تقول لي انت في السوق وانت نايم في البيت؟ قال لي انت اللي بجيبك شنو، عايز اقلب الموازين، واللي بجيبك شنو ما كلمتيني وما بعرف شنو، وتتصرفي من راسك ولو عياني كان تكلميني. قلت له ده ما موضوعي، اسع موضوعي اختي عايزه تدخل الحمام. قال لي قام جرب باب الجراج قفله، قال لي لا لو عايزه تدخل الحمام بيروح بيت اختي قدام. عاد لكن زازيته بقصه الحمام دي اسمه زازاها. شفت يا ماما كوكي خلاص خليته وما اتكلمت معاه وزهقت يعني، وعليت صوتي عليه لانه زهقت كتير منه. ورجعنا انا واختي رجعنا البيت ما حكيت لاي زول. تاني يوم كمان شفت اختي، وتخيلي ماما كوكي من جبرة مشينا من درمان الصالحة، انا ما بعرفها كان اول مرة امشيها. عاد كر. والله العظيم وكوفة جاب في قلبها.
عبايتي ونقابي وجوانتياتي وشرباتي وطلعت. انا واختي جينا واتصلت عليها بالتليفون. كنت انا اصلا قبل ما اطلع اتصلت عليها بالليل، قلت لها نتلاقى في العربي لانه قريب لي وقريب ليك. قلت لي لا، انا جايني ضيوف ما بقدر اجي. قلت لها خلاص انا بجيك. قالت لي خلاص منتظراك، لكن انا ما عرفت صوتك. قلت لها بعد تشوفيني بتعرفيني. بس مشيت وهي توصف لي لحد ما مشيت. لما وصلنا جنب بيتهم طلعت الجوانتي والشرابات والنقاب وبقيت عادية يعني كده. فدخلت سلمت عليها وطبعا يعني تعايل لي ساي ما عرفتني. قلت لها بصراحة ما بتعرفيني ولا بعرفك، بس أنا جايكي في موضوع مهم شديد. قلت لها عندي واحدة بجيراننا يتيمة وعايشة مع حبوبتها كبيرة في العمر، وتقدم لها واحد قال ما متزوج، وعرفنا قالوا انه متزوجك انتي كان. فهي البنت دي زي اخدنا وقاعد معاني في البيت اليوم كله، وما عايزينها تقع وقع عشان معاه حبوبتها كبيرة. دخلت لها كده بالموضوع. عند اخوها هو شغال في الشرطة، بس سمعني قلت جحفر جا قال لي انا سمعت كلامكم كله، ما عايزة بدون ما اقصد وما عايزة اقاطع كلامك، لكن البنت دي طالما قلت يتيمة مش يقول لها تخت الزول ده. ده ما عكر زول بيعرس. وقال لي كده انا طبعا راسي بقى كبير، يعني ده كلام شنو؟ قال لي عادي لو داروا مصلحتها ده ما زول بيعرسوهم. قمت قلت له ليه؟ قام قال لي ليه دي خلي. قام طلع. يلا قامت قالت لي الزول ده انا اتزوجته كان بس يخليني البس واكشر ويحوم بي السوق ويوري الناس كلهم دي مرتي، وكان بس عايش معي زي كاني انا اخته. يا هنا سامحي، ما كان تقولي اسمه كده الكلام قدر ده، يعني كان تستريه. يا ماما كوكي لا ما بستر، لانه هو كذاب، كذب علي كتير، يعني كذب على ابوي وعمامي ورجال، يعني كذب عليهم. اها، يعني قالت يعني هو هنا ساكت. اي يا ماما كوكي. هذا يما كنت. وكمان قالت كان الناس كلها دايلاه باستغراب، هي كمان ما كانت تعرفه لانه هو لسانه حلو يا ماما كوكي، حتى اقنع ناس ابوي وناس امي وكده. وانا عندي اخو واحد بس، ابوي لما قال لهم شازل من الزول ده ويستفسر وكده، هو شايفه زول كويس في نظره بدون ما يعرف، ما سأل يعني ما كلف نفسه، قاعد يقول بس ده زول كويس وكده. خلاص شفت يا ماما كوكي، قامت قالت لي كده وقالت لي سمعته بالتليفون عايز يجيب لي راجل البيت. عاد كور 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 للدرجه دي هذه. والله العظيم اتصلت لاخوها، اخوها جاب الدوريه بتاعت الشرطه ساقه بجلبابتها لابسه. الليله كوره الليله كوره الليله كوره، يعني هي قدر للدرجه دي لكن. والله العظيم وطلع الناس كلها عارفة. وتخيلي عندي صاحبتي قريبة لي تاكل معي تشرب معي، عارفة انه زول باطل وما نافع وما هي هنا انت لكن الليله كشحت الحلل كلها يا بنت. والله العظيم وانا كنت لا زعلانة. انت عيني، انت احكي الكلام خليه مغلف ما تفتي وكله. هي زول يعني مستغربة انا كيف ماشية مع ده. قالت لي في مرة سالتني قالت لي انت دار عرسك جحفل؟ قلت لها لا لا اختي. قالت المرة ضحكت يعني وكمان في واحدة تانية قالت لهم الراجل ده ما قاعد يشتغل بس لافي ساكت وبيمشي بترسل لناس المريسة. في مرة بتبيع مريسة في الحي قال بترسل. والله العظيم قالوا لا كده في السوق. جات البيت زعلانة، اختي جات البيت زعلانة عيونها حمور وبتحكي لي تاي. بعدين فركشت الموضوع حتى كلمتني. هاي انت عيونك دي ما بتشوف يا اخواني، الزول ده كان هو فعلا فوق الحاجات دي كلها. انت من اول يلا يا ماما كوكي 3 اسابيع بتحبي فيه ما عرفتي. شوفي انا كنت يلا حتى كنت بطلع يعني بطلع معاه كده بعد مثلا، فكان حتى ما بعاين لي. ومره موقف العربيه اللي ترشق بالشارع، وقفنا جنب دفارات كده ومسافرين في الطريق. والله يا ماما كوكي الولد بيشاغل فيني وبيضحك معاي وبيضحك. قال لي عيني قال لك شنو ويضحك يعني عرفتي. الترابه في خشمك. والله العظيم انا ما انتبهت للحاجات دي كلها الا بعد عرفت الحقائق دي. ويلا وانا حتى كلامه وطريقة كلامه قاعد اقول عشان هو كمان ولد واحد، يعني عنده 6 اخوات مربى ولد بنات. واحد. ايوه قاعد اقول كده نهاية ما خديت حاجة شينة.
وكمان يا ماما كوكي وهو جبار تاري، كل مرة بيجينا لابس جلابية واحدة سوداء فيها شرطة من تحت، عرفتي؟ قام عاد قلت كور أنا لما كور قلت كور لي كور أنت كور، ليه كل انا مرة لغايه فتيتي فتلي ايش. قلت له كل مرة بتلبس الجلابية دي؟ قال لي عشان عندي معاها ذكرى وكده، هو تاري معروف الجلابية الواحدة دي السوداء. عاد كور. والله العظيم. انا ما بقدر اقول اكتر، يعني انت اللي لغايه بابا علي بابا علي بابا علي لقى لابيته السوداء يا زولا. الله مرقي والله العظيم. خلاص. وشفت يا ماما كوكي يتكلم مع امي ويقول لها كلام سمح، ويقعد لامي دي في الارض في كرعينه ويا امي، ويقول لها انتوا النسابه ما بعرف عين شمس ولا ضوء شمس، كلام كده ما بعرف بيقوله، ويقعد يحنك امي بالكلام يبقى عرفتي، لانه هو زول لسانه حلو، عرفتي؟ شفتي يا ماما كوكي؟ يلا خلاص بعدين عرفت وقلت له تعال شيل شيلتك وحاجاتك وكده. قال لي خلاص انا بكره برسل لكم البوكسي، والله يا ماما كوكي قال لي بكره برسل لك البوكسي. قلت له خلاص تمام. يلا العرس اخوي لما جاء العرس جاء لانه الزمن محدد، والزمن ده كان انا حددته، هم بس كان جهزوا حاجاتهم وما شجع، انا شجعته بالعرس حقي، عرفتي؟ قام هددني قال لي انا ما بخليك تحضر عريس اخوكي لو ما عايزه تعرسيني. قلت له اوكي ما تخليني، ولا اشتغلت بيه، كرشت الدخان طلعته والحاجات دي كلها، ومشيت السوق اشتريت فساتين لعريس اخوي وكده وجيت. وحتى الناس بيتنا كان خايفين علي ما تطلعي وما تعملي، والله توكلت عليه ربنا ولا اشتغلت بيه، بطلع بعمل حاجاتي كلها، وخدينا حاجاته بالجنب ما هبشنا منها ولا إشي. عملنا عريس اخوي، بعد العريس ابوي اتصل عليه اسمع تعال شيل حاجاتك وكل شيء اسمه نصيب وكده. قال لي خلاص هسه اكفي لانه برسل البوكس جاي في الشارع، كل مره يقول لي كده، الحاجات قاعده السنه ما جا شالين. ما جا شالين، سنة كاملة ما جا شالهم وقاعدين. في النهاية مش عمل لنا شنو، عمل لنا استدعاء من المحكمة، جاني استدعاء أنا وأبوي. اها كمان بتاع جرجره وبتاع مشاكل. بتاع جرجرة، حتى هو قاعد يقول أنا لا جرجرة وأنا أديبها وهي ما دايراني وكده، عرفتي؟ جاب لنا اها استدعاء من المحكمة، مشينا المحكمة، أبوي قال لك كل الحاجات قاعدة يجي يشيلها بس خلاص، ما في أي قضية ما في أي شي، خلاص رجعوا البيت. رجعنا أنا وأبوي ما جا كمان، تاني عدة 3 شهور تاني جاب لنا استدعاء من محكمة تانية. لا حول ولا قوه الا بالله، كل واحد فيكم اليق من الثانيه. ها والله العظيم جاب لنا استدعاء من المحكمة التانية. وأنا عندي كان واحد قريبي كان دايرني وأنا بيت وكده، المهم هو اتزوج وعرف بموضوعي ما عارفة من وين. لما مشينا المحكمة أنا وأبوي لقيناه مع داك مع الزول اللي كان عايزني ذا الباطل ده، فلقيناه معاه. قال لي أنا عايزني ذا الباطل ده، فلقيناه معاه. قال لي انت هسه داير شنو، شغال في الشرطة كمان قريبي ده اللي كان دايرني. قال لي انت هسه داير شنو، قال لي انا ما داير المأكولات والحاجات دي، لو بيتها ما بتجيب لي قروش ولا رياح اللي عملوها، انا داير قروش بدله. لما وصلنا انا وابوي داير يستفيد يا اخواني. هاي قال داير قروش، هو قال لي انت مش عايز تتزوج شيلهم عرس بين مرة تانية. قال لي لا لو بيتهم في السوق والمأكولات بتكون باظت ما بتجيب لي قروش. قام خلاص قريبي كتب له شيك اداه قروش الدايرة، وكمان زاد القروش كتير زادة، اداه له قدام وكيل النيابة وخلاص حل من عنده، وبقت لسه الشيلة قاعدة في البيت. نقول لك قريبي ده تعال شيلها، قال لي لا انا ما هشيلها دي خلاص حقتك انت. قلت له حقتي شنو، انا ما عايزة اتزوجك. قال لي انا عارف بس خلاص قسميها انت واخواتك وناس بيتكم وكده. احنا ناكل أكلنا في الشيلة 2 لتظن بناكل المأكولات قاعدة، وديت أمي الرياح وأخواتي المتزوجات الثياب والحاجات، وأنا شلت البيجامات المهم وزعناها وخلاص قعدنا. اها وعرست منه. وبعد كده خلاص زهقت ذاتي من الرجال في السودان، عملت زيارة، جيت هنا بريطانيا. جيت بريطانيا على اساس انه يعني حس اظبط اوضاعي واشتغل وكده، وسبحان الله جابتني قسمتي يا ماما كوكي. جيت بريطانيا 6 شهور اتزوجت. عاد تمام سوداني. جبت لي بنوته اي سوداني مجنز.
تمام. هسه ده والله الكلام. هو كمان لما اتزوجت هو كمان برضه قصة شديدة. كان يا ماما كوكي برضه ما بيقعد في البيت، أصحابه وسهر، وكان حتى بيشرب يعني سجاير وكده، عرفتي؟ راجلك الهسي ده قليل السعد ده. ده لكن يا ماما قصته كوكي برضه. سبحان الله، بيقولوا الراجل ما بيتغير، لكن أنا والله غيرته. هسه أنا بقول لها امسي لأصحابك، امسي احضر الكورة، بقول لي لا